السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله सुने भाई बहुत खूब وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا ما شاء الله حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها الله ما شاء الله وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله बहुत खूब وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله बहुत उम्दा ما شاء الله وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا बहुत खूब ما شاء الله حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم الله شاباش बहुत खूब وقال لهم خزنتها سلام عليكم. شاباش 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 ما شاء الله سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله बहुत खूब ما شاء الله ما شاء الله وقالوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده الله बहुत खूब وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. الله الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة. شاباش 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 बहुत उम्दा ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله الذي صدقنا وعده
وحده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين शाबाश शाबाश बहुत उम्दा माशाल्लाह فنعم أجر العاملين माशाल्लाह माशाल्लाह فنعم أجر العاملين الله وترى الملائكة الله وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم शाबाश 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 बहुत खूब وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين शाबाश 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 وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين الله ما شاء الله ما شاء صدق الله العظيم सुभान अल्लाह भाई वाह बहुत खूब माशाल्लाह बहुत बेहतरीन अंदाज में कुरान पाक सुनाया आपने